غادي نخدموا الجلبانه. غادي تشوفوا معايا الطريقة ديال الخدمة ديال الجلبانه، الطريقة التقليدية اللي كانوا شحال هادي كيخدموا بها جدودنا. كذلك غادي تشوفوا المحرث، الطريقة ديال الحرث التقليدية بالزوجه. يعني في هذا الفيديو غادي تشوفوا معايا الطريقة الاولى، الخدمة ديال الجلبانه بالصابه والفاس، الطريقة الثانية الخدمة ديالها المحرث. كان لا محرث ما كان لا تراكتور والجبل، يعني ما عندناش لوطه. يعني الصابه هي هذه كما كتشوفوها، كنضربوا الضريبات بحال هكا وكنردوا التراب بحال هكا وكنديروا بحال الساقيه. الطريقة هي هذه. يعني جوج ضربات ثلاثة ضربات وكنردوا التراب. هانتوما خليكم معايا حتى التالي وغادي تشوفوا كيفاش غادي نديروا الزريعه وغادي نطمروها. هذا هو الفلاحة اللي كانت شحال هادي ومازالين كيعتمدوا عليها في المناطق ديال جباله، لان كما هو معروف المنطقة ديال جباله الارض ديالها صعيبة محيطه جاية في الجبل، يعني باش تغرس خصك ضروري الطريقة الوحيدة اللي غتخدم بها. سير الارض خفيف، انا ما بغيت نوصل بالحد نوصل. اوه وانا بين القمع البارح قال لي واش دوزو نحطوط بالحرثو، قلت له صافي تقفرق نحرث انا وياك. دابا جا عنده خال كناوي وتحرثنا كلشي. اوه سير.